يمسجنا تغلطي سلام طعنا باللي زخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لهون مكتالكم عديمة فلما زيناتات بيزنس سبونسرز قبرنا هورن أفريكا ريل استيت ملكتو تخطاتنا خنملس ناي بيزنس زينا سبونسر هورن أفريكا ريل استيت أب كتما مغالا ننابراب زمتشو عين بوتا ماب كباب الدعرون نمنبري أبايتن نقدن زوعل بعل 15 دبر هنسا أم مسرح يركب أماراتي حيل إلكتريك جنراترز تاقت أملام أتا أماماني مايكرس مدريم باركينج مخاين نمحوراوي قدايات زرلي بوتاتاتن زكاتتم درجة أمزحلو غزاوتي بعسرت حموشة ميتاوي قدما كفلت راي وننت منبري أبايتن نقدن يخونم هورن أفريكا ريل استيت نزيناتات بيزنس سبونسرز قبرنا هورن أفريكا ريل استيت عزينانا نمسجن محبر سرح حبرت اندستري فنوت مس بيرو حرشان هفت تفترون تقراي بمتحببار هفت عكانا بربحان موعال مدلوات يقبر كم زلو فليتهم تتكالن حرستوتن كيلاتات حرشان حموش تورداتات زبا مبرا تقراي اب بروجكت لمعات تخلعي قاد هيبو سلطنا هيبولو قبر مدن تولد مدن نت سلطنا تخطاتيلو سعب السنة ديالو محبر سرح حبرت اندستري فنوت مس بيرو حرشان هفت تفترون تقراي بمتحببار نحرستوتن كإلاتات حرشان حموش تورداتات زوبا مبرأ تقراي اب بروجكت لمعات تخليعي قاد هيبو سلطنا هيبو نتيلفزيون تقراي رئيتو أمزقلوصو حرستوت زوبا مبرأ تقراي بهافت عقا تتقمتن مقبار استجمر بروجكت تسفازهبن قلطيفو ناب تقبار كأتون صويعهم احنا قلنا جغراف نقلمل انت زي كوين من نتقمل تتقم ساين فلطننا نيرنا بعددنا هلنا مالتي هذو بأوراقو تمرتن قاتو وهيبونا نيو تمرت تقباراو نقبر سبمولو تسفاينا نحنا نقطقطنا ابني بقلب ببثر نقطقطنا انا نجغراف ني وانشف نتقمل نيرنا بمنقست التحقزة تسفان دخوينو راح تقباراو خخون الله ويو توانا نقا تدمو عن تمهرين يخيقا تقام سلازلو انا خيدا اما خوعلي الدلي خيدا بصبوق تخاخلا خمتريين يخو 45 مئتاو مريت تقراي قوتات زبزحوان زي حرسن كم زخون زقلصو لعلواي بعلمو يعقب حمد الماين بيروح حرشان هفت تفطرون تقراي اي تكفلو مشاشا زاقيد اب 311 هكتار لعل 1.3 مليون فلسي عيقا كم ستخلي يردو لزي لعيقا بتعمي صبغ ايو ملاتم 45% زي حرس قدلا ما بوتام لو زلنا نحنا يمتقمو لي ملاتم حرس كون اي خيلي قدليو عيقا تقلع ملو زلنا نسو سحيقنا توانا كرت بهال لا عالم علاقة خنقرأ خيلي لاس لذا رئيس حرشانا كالا يوصيت نركب لنا مالت تحت عيد مع 14 عامت لقورس لسعود الأخوة 900 بحر يوم ترفز اللو سلازي أي تخيل السعود تيلنا يتاكل لعيد لنا الله ما رزقنا مطول لنا أي تخيل تلكس ما رزقنا مطول لك تنمشن زي أنت دالين زني أو حزل دالي هذا الله بتابع زي كاس بلفتال تكلا زلا جوين كيدا نكتكلا سلازي تمنسي لا بحر خير خطال اوز غبانور لا اتن لا شطون قدقم سلازي سرعت النزنبر لا منتاين لوط لنا لا بصراح كلو نغور لنا مالك اب حد فرسي عقا تتخللن كبابتات نسرحتي اغرو بروسيسنج زوعلا ماشينات اب مدلاو كم زركبا اكاو بورد محبر سرح حبرت اندستري فنوت ايتمكنن صقا يገልጹ اب حد قشت اب حد نعيقا فلس زلو نعيقا بروجكت حرشا زلو أبقى نايت عيقات حق ماشين الله لمن تايت نعيقا ماشين نحد أو زي هاللي يخوين ترانسبورت كوستو هاي نحد خن كوين خيل ما يبزح سر زلوا مالتي نعوني حزم اندستريال انجينيرنج ترارينا بس حرشا بيرون مس انفستمنت لمعات بانكون مردا جيمنا يرنا ناي بروجكت فاينانسينج بهال سرعات الله 10 تقدر ليز فاينانسينج الله ليز فاينانسينج مالت تامشين بعالم يغزوا نمسفن سوم يخفلوا مالتي كاب تخلي عقا نفابريكاتات كاشا وشت عدي خرن مقراب 500 مئتاو دما نابوص أسدد نمقباري سرح كمزولو زحبورو دما أبال بورد محبر سرح حبرت اندستري فنوتن أتحباباري بروجكت انفستمنت عقان دكتور فسحاسيان قبريهان نسيوم بزقر ملكوع 9 مئتاوي كري ناي تفابريكا إمبورت يزقبر كاوص عدي بدولار زغوزو أوشت عدي زلو ناي عقا متن ويناي كر متن 5 مئتاوي يشفنا لنتتكال سلازي زي أوش تعدون طلب له بزمناوي ملك عندك قبل خلنا إذا 50% دما إكسبورت نقوري يسعر نقبرنا عدنا مهرت أو عدنا أدلا يزبل النجار مسمى لنا إكسبورت قبرنا نداليو كاب وصاي ورقي نمجمرتا غزن حدا اونس علي $5,000 كم زبصح مع خان زينا BBC قليصوم
مع كان زينا BBC أب زوصوت صبصاب واقع ورقين فلما أوان حدا أونس لعلى $5,000 ويدما 3,659 باوند كم زبس حستا جلس أخوينو زيد ما نتي أب 2025 قطاع فرنجي زخبر معدن كاب 600 كعب زجبر مخانو جليزهم زي زخون زلو أب منغو أمريكان نيتون بزعبا غرينلاند زفتر وتر سعيبو بزعبا فاينانساون جيوبوليتيكاون زي مرقق عن عبي أب زخدل زلو واني تباهلهم بوليسي نقدي بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب نعداقاتات عالمون كم زشا ألوم زغلسة تتصبصاب كندا مس چاينا نقداو سممع انتغيرا أبلع لي كندا مئتاو قرص كم زغبرو متنقاتا كم زهبون تحبيرهم سبافتي زعدقو ورقن كالوت كبرات معدناتن أبزي وحسبوتا يقمتو مهلاوم بمقلاص برور نمجمرتا غزن حدا أونس $100 كم زبصحن زيد ما مستزحلف عامتن تنصاصر أستات $150 وسخ كم زرع حبيرهم أب يوكرينن غازان زتخايدو غات كمون واشنطن نبريزيدنت فنزويلا نيكولاس مادورو حزان نوسخ واغا ورقي كم مخنيات مخانون BBC ملخيتهم واغا ورقي نوسخ كم زمص زرع حبريتا كم زتزرغحن كاب 2021 عامه فرنجين حدا اونس $1,844 أب 2026 عامه فرنجي دما كسب $5,097 متصحو تغليصو نBBC توكيسو مسارحتنا قبر اغزابير قدامو كم زوالو زغبركم تملكتنا حزر ما كنتات شرفو تازر سرقان ختكتاتو ليك انقدكم سلام